لو انت وحبيبك سبتم بعض وبعد كده رجعتوا اتصالحتم مع بعض تاني، انا اسف بس هتبقى انسان غبي جدا لو فاكر انه هيتكلم معاك بنفس الطريقة اللي كان بيتكلم فيها معاك من قبل ما تتخانقوا. وخليني اقول لك ليه، طبعا بعد اذنك لما تعمل اللايك الجميل. تمام. رقم واحد، خليك مدرك ان الشخص ده هيعاملك بطريقة مختلفة سواء انت سبت او انت اللي اتسبت، لان في حاجز حصل ما بينكم، حاجز ده فصلكم عن بعض. فالطبيعي لازم يكون عندك رقم واحد انك ما تعليش سقف توقعاتك. ما تتوقعش اللي هو يلا عشان رجعنا بقى هتخرجني فين، ويلا هيقول لي كلام حب، ودلوقتي هيرن عليا، دلوقتي هو محتاجني. لازم تبص للواقع باعتبار ان الفترة دي هو هيبقى فيها في مرحلة جس النبض. هيعرف الشخص ده يعني يفكر بطريقة صح. طب انا دلوقتي ممكن ابالغ في مشاعري وهو ما يقدرش، او ممكن ما أنا... فهتلاقيه هادي رزين بيجس نبضك بيشوف الحل انك داخليا من جواك انك تقلل سقف توقعاتك. تاني حاجة، انت كمان تكون كتوم في مشاعرك شوية. لو انت حاسس انك فرحان انك صالحته، هيكون من الغلط عليك جدا انك تبين له ده وكأنك مبسوط برجوعه. انت ممكن تبين انبساطك برجوعه بتفاصيل صغيرة ممكن الصحاب يقولوها لبعض لما يرجعوا لبعض. يعني عامله كصاحب قوي بس ما تعاملوش كحبيب. لازم في الفترة دي تعامله بالطريقة دي. تمام. تالت حاجة ودي مهمة، وهي انك تتعمد تحسسه بالغيرة. والغيرة مش الشخص اللي هو بقى انت جاي عايز تعرفه الموضوع ده فتقول له ده في واحدة كلمتني النهاردة والله حلوة قوي كذا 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 كذا. تبقى غبي. ما تجيش انت تقولي له بقى ده في واحد متقدم لي. غبية برضه. لا، هنا يعني شوف تفاصيل صغيرة زي اللي هو ايه. خرجت النهاردة مع صحابي واتعرفت على واحدة صاحبتي عرفتني عليها. او ان انا كنت قاعده مع قرايبي جه واحد صاحب قريبي كان بيبص لي من بعيد. تفاصيل صغيره ممكن اي واحد يقولها لصاحبته او واحد تقولها لصاحبها. بس الفكره ان انت هنا حسسته اللي هو لو ما اتلحلحتش كده وجيت هتلاقي الموضوع زاد اكتر. وان انا اصلا بقول لك حاجه شبه كده ان معناها ان انا مش خايف على زعلك او ان انا في استعداد ان انا اواجه الموضوع ده معاك. دي طبعا نبذه عن الذكاء العاطفي في اثناء الفتره ما بعد التصالح بعد الانفصال. وهنزل فيديوهات عن الموضوع ده عشان لقيت الموضوع ده الناس محتاجاه بشكل كبير، لان هم بيخشوا يدشوا مره واحده. فعلشان كده